بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، نتمنى ان شاء الله تكون احوالكم طيبة. ان شاء الله الوصفة ديالنا اليوم غادي تكون وصفة اللي هي بسيطة، المقادير ديالها بسيطة ولكن كتجي زوينة بزاف. فالوصفة ديالنا الاساس ديالها اليوم في النشويات غيكون هو الارز، هو الروز. اذا غادي نسبق اول شيء هو انني غنديرو في هاد الطنجرة هادي. اذا درت زلافه د الروز، شكون اللي يدير على حساب افراد العائله. ندير زلافه د الروز، غادي نغسلو مزيان وكنكون طيبه الماء يكون طايب يتغلى مزيان، وغادي نخويه عليه وغادي نغطيه وغادي نخليه يرتاح حتى من بعد على ما نوجد الوصفه ان شاء الله. تنقرب ندير عاد نوريكم التتمه ديال الطياب كيفاش غادي ندير ليه. بالنسبه للوصفه ديال اليوم، التتمه اللي غادي ندير هو انني عندي هنا هاد الزليفه فيها طريفات ديال الدجاج. فماشي ضروري فاش نبغيو نديرو واحد الوجبه انه يكون عندنا اللحم بزاف، ولو كان غير شويه نقدروا نديروا واحد الوصفه اللي هي تكون زوينه. هذا هو التحدي وهذا هو الجديد. كاين الناس اللي ما كيديروش اللحم بزاف، ما كياكلوش اللحم بزاف. كاين الناس اللي الا ما كلاوش ما كايناش اللحم ما يقدروش يطيبوا ولا ما يعرفوش ياكلوا. فاللحم ماشي ضروري. كاين حوايج اخرين اللي كناكلو كيكون متنوعه، تتكون فيها البروتينات، واحسن البروتينات هو السمك، الحوت. وبعض المرات نقدروا نديروا واحد الوصفه، واحد الوجبه كامله بالقليل من اللحم. وهنا عندي البصله اللي قطعت، غادي نزيد نقطعها طريفات صغار بزاف، وان شاء الله هانتوما معايا مع الوصفه. اذا هنا منين غسلت الروز ديالي مزيان، دابا غادي كما قلت لكم غادي نكب عليه الماء يكون طايب، سيدير مغلي مزيان، ما يكونش عامر بزاف، غير نفوت المستوى ديال الروز وغادي نحبس وغادي نغطي عليه وغادي نخليه حتى من بعد ان شاء الله. دابا غادي ننتقل ان شاء الله باش نوجد هاد الوصفه. اذا بالنسبه للبصل ديالي غادي نقطعو يكون طريفات صغار. كنقطعو بهذا الشكل هذا باش كيجيني صغيور بزاف. كنقطعو بالطول وكنعاود نقطعو شويه بالعرض باش كيجيني صغير بزاف بحال هذا الشكل هذا. منين قطعت البصله ديالي طريفات صغار بهذا الشكل هذا، اذا شعلت عليها، يعني نشهد عليها شويه وغادي نزيد لها شي شويه ديال الزيت البلديه وشويه ديال الملحه، وغادي نخليها تدبل شويه. عاد غنزيد عليها هذوك طريفات الدجاج اللي وريتكم. اذا هنا كنشوفوا البصله ديالنا بانها دابا كتبان وخدات واحد اللون غزال. دابا غنزيد طريفات ديال الدجاج ديالي اللي كنت ديجا طبخت البارح، شويه ديال الملحه، شويه ديال الزر، شويه ديال التبزيره باش كيجي لذاذ. اذا دابا غادي نخلط وغادي نخلي هذا الشيء يطيب بطبيعه الحال. من بعد غادي نقص عليه وغادي نخليه يطيب شويه ونزيد يتحمر شويه عليه. الطريفات ديال الدجاج وديال البصله انهم تغسلوا، غادي نقص دابا على النار وغادي نغطيه وغادي نخليهم يطيبوا مزيان. كنشوفوا بان هذيك البصيله وداك الطريفات الدجاج بانهم تغسلوا ولاو زوينين طابوا مزيان. اذا هنا كنزيد الشامبينيون ديالي، اذا هنا كنزيد شامبينيون. اذا هاد الاكله كتكون لاباز ديالها هو الروز وهاد الشامبينيون فاش كتجي غزاله. وباش كنسموها ونخليو حتى هاد الشامبينيون ديالنا يطلق. ما درتش الماء، شفتوا مازال ما درتش الماء، اذا لانه عندي مثلج. الا كان عندي طري راه كنستعملو، ما عنديش كنستعمل هاد المثلج هذا مادام ان كان الحجر الصحي. فمجموعه ديال الخضروات سميتو كنشريهم كونجلي، مع انني كنفضل دائما الحاجه اللي طريه
ولكن كنقدروا نستعملوهم حتى الا بغينا نديروا شي حاجه وما كانش عندنا، كناخذوا الحاجه كونجي وكنستعملوها. هذا هو المهم. اذا غادي نخلي ان شاء الله هذا الماء ديالو يطلق مزيان، ومن بعد غادي نتلاقاو باش نديروا هذاك التوابل العجيبه اللي كتعطي واحد اللذه، كتزيد واحد اللذه زوينه لهذا الطبق. هذا الطبق كما شفتوا انه بسيط وكيتوجد بسرعه. اذا هنا لما كندير الروز كنخليه انه يرتاح، كنقطع البصله ديالي كنشحرها مع الدجاج، كندير الشامبينيون كنقص عليه كنخليه يطيب، وكنرجع للروز ديالي باش انني نكمل ليه الدجاج باش ندوزو للطبله بدون مشكل وبصحه والراحه. من لي شامبينيون ديالنا الفطر المأكول بدا تيطبخ. اذا هنا غادي نزيد هاد لي زيبيس اللي هو كيتسمى الكوري، هو خليط مجموعه ديال التوابل، هو كيجي غزال في هذه الوصفه. هذه عندو بزاف ديال الوصفات، ولكن في هذه الوصفه كيجي غزال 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 بزاف، كيجي يعطي واحد اللذه لهذا الطبق غزاله. ما يشد واحد منين كياكل ما كيشبعش من هذا الطبق هذا، فكيجي غزال. دابا غنوجد الروز ديالي، غادي ندير واحد الطريف ديال الزبده بهذا الشكل هذا، وغادي ندير الملحه، قياس الملحه لان الروز ما درناش فيه الملحه قبل، غنديرو دابا الملحه. وغادي ندير شويه ديال البزار، وغنخلي الزبده ديالي اللي شعلت عليها غير شويه ما تكونش مجهده باش ما تحرقش. ومن بعد غادي ندير الروز ديالي باش يتشرب هاد الزبده هادي، وغادي نطيبو بواحد الطريقه اللي تيبقى مفرس وحده على وحده، وتيبقى زوين وغزال حتى في المذاق تيجي رائع، تيجي زوين بزاف. وترافقوا مع هاد الوصفه اللي درت اليوم ديال الشامبينيون والدجاج والبصله، وتيجي رائع رائع بزاف، فتيتوجد حتى هو بسرعه. اذا هنا غادي نحاول ان وصفه اليوم غادي دير واحد بلاي ليست اللي كتسمى البساطه مع وصفه اليوم. علاش؟ لان نقدروا غير بشي حاجه بسيطه اللي عندنا، واحد المقدار بسيطه ديال اللحم، اننا نديروا وصفات اللي هي زوينه وبدون لحم حتى هي. نقدروا نديروا وصفات اللي هي زوينه ومتكامله. اذا لان قلنا خصنا نغيروا شويه العادات الغذائيه، فما الا ما كانش اللحم بزاف ما ناكلوش، ما يمكنش. او الا ما كايناش كنتلفوا ما نعرفوش شنو غنديروا. لا، كاينين وصفات اللي تيجيو غزالين وتيجيو زوينين، والجسم كيتعود والعائله كلها كتعود انها تاكل واحد القياس اللي هو معقول. ونتمنى ان شاء الله الوصفه ديال اليوم تعجبكم. اذا هنا ملي درت هاد الزبده، دابا هاد الروز ديالي اللي كنت درت في هاد الكسكاس هذا باش تحيد منه داك الماء، ما يبقاش منه الماء، دابا غادي نزيدو على هاد الزبده، وغادي نخلط مزيان مزيان. عاد غنبقى نزيد الماء بشويه بشويه، غنزيد الماء بارد. الماء غنزيد غير شويه على المستوى ديال الروز، وغادي نخليه حتى يطبخ. كنزيدو مره جوج مرات كاع ماكسيموم حتى كيطيب. وإلا كان هذا خلاص راه الروز كلاصي اللي تيكون طويل، هو اللي كنستعمل في هذه الوصفه هذه باش ما ننساش نديرها لكم. وراه تيجي غزال وتيجي زوين، وتنخلط مزيان حتى كيتشرب هاد الزبده. ومن بعد ان شاء الله غنتوما معايا. هنا ملي كندور الروز من طبيعه الحال كنجهد عليه باش كيتشرب ليا ديك الزبده، كنخلط بسرعه. ملي كنشوفو تشرب الزبده كنبدا ندير في الماء اللي قلت لكم ندير القياس ديال الماء. بالنسبه للماء اللي قلنا انه يكون ماء بارد. غندير دابا ندير واحد الزلافه ونخليها تشرب مزيان. كي تشرب ما تبقاش، غادي نعاود ندير الزلافه الثانيه، وغادي فاش يكون كيطبخ غادي نقص عليه. وبهذه الطريقه راه تيجي غزال وتيجي زوين بزاف. اذا الزلافه ديالنا ديال الماء الثانيه هي تشربات. اذا تيجي بهذا الشكل هذا راه طاب، ما خاصو حتى شي نزيدو حتى شي طياب، كيجي هكا. اذا قبل ما ندوزو للطبله كنغطيه بواحد واحد لا سيرفييت، واحد الزيف ولا لي سويتو
ان بابي ولا اللي بغيتو سولفوريزي اللي بغيتو، وكتغطيو عليه حتى كتبغيو تاكلو، عاد كديرو تيبقى مفرز وتيبقى غزال. اذا كنغطي عليه بهذا الشكل هذا بابي سولفوريزي باش اللي بغيتو زويف اللي بغيتو، وكنغطيو عليه حتى كندوزو للتقديم النهائي. الوصفه ديالنا ديال اليوم هي هذه. فالروز كيجي بشامبينيون، كيجي غزال بهذا الشكل هذا، كيجي لذيذ بزاف، وراه خصهم بطبيعه الحال بواحد الشليضه باش ضروري شويه ديال الخضر كما قلنا، شويه ديال الشلاضه، شويه ديال لا فريشور. نتمنى ان شاء الله الوصفه ديال اليوم تعجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.